الحرب التي فتكت ب5 ملايين إنسان أولى الحروب العنيفة بعد الحرب العالمية الثانية، وإحدى نتائج الحرب الباردة بين القطبين الشيوعي والرأسمالي، إنها الحرب الكورية. ولكن ما الذي أدى إلى تلك الحرب؟ وما النتائج المترتبة على تلك الحرب؟ لمعرفة ذلك علينا العودة إلى البداية. يعتبر الاحتلال الياباني لكوريا فترة مظلمة في تاريخ البلاد، حيث استمر من عام 1910 حتى نهاية الحرب العالمية الثانية في عام 1945. خلال هذه الفترة تعرض الشعب الكوري لظروف قاسية من القمع والتمييز الثقافي، مما ساهم في تشكيل الهوية الوطنية الكورية ومقاومة الاحتلال. في عام 1894 بدأت الحرب اليابانية الصينية الأولى، والتي أدت إلى هزيمة الصين وتعزيز النفوذ الياباني في شبه الجزيرة الكورية. وبعد انتصار اليابان في الحرب الروسية اليابانية بين عامي 1904 إلى عام 1905 أصبحت اليابان قوة عظمى في المنطقة. في عام 1905 وقعت اليابان معاهدة أولسا التي جعلت كوريا محمية يابانية، وفي عام 1910 ضمت اليابان كوريا رسميا لتصبح مستعمرة يابانية. خلال فترة الاحتلال عملت الحكومة اليابانية على إلغاء الهياكل الحكومية الكورية واستبدالها بإدارة يابانية مباشرة. تم فرض اللغة والثقافة اليابانية على الشعب الكوري، وتمت مصادرة الأراضي والموارد لصالح اليابان. على الرغم من القمع الشديد نشأت حركات مقاومة وطنية متعددة خلال فترة الاحتلال. كانت هذه الحركات تتألف من مجموعات متنوعة من القوميين والشيوعيين الذين سعوا للحصول على الاستقلال، ومع ذلك كانت هذه الحركات تعاني من انقسامات داخلية ولم تتمكن من تحقيق الوحدة المطلوبة لمواجهة الاحتلال بشكل فعال. عانت الثقافة الكورية من اضطهاد كبير خلال الاحتلال. تم منع استخدام اللغة الكورية في المدارس والدوائر الحكومية، وتم فرض الثقافة اليابانية بشكل قسري. كما تم استهداف الرموز الثقافية والتاريخية الكورية، مما أدى إلى فقدان الهوية الوطنية لدى الكثيرين. كانت الحياة اليومية للكوريين تحت الاحتلال مليئة بالتحديات. عانت الأسر من الفقر والبطالة بسبب السياسات الاقتصادية اليابانية التي كانت تهدف إلى استغلال الموارد الطبيعية والبشرية للبلاد. كما تعرض العديد من الكوريين للاعتقال والتعذيب بسبب نشاطاتهم السياسية أو الثقافة المناهضة للاحتلال. مع اقتراب نهاية الحرب العالمية الثانية في عام 1945 بدأت حركات الاستقلال تتزايد بشكل ملحوظ. شارك العديد من الكوريين في النضال ضد الاحتلال، بما في ذلك كيم إيل سونغ الذي قاد حرب عصابات ضد الجيش الياباني في منطقة منشوريا المجاورة. في 15 من أغسطس عام 1945 استسلمت اليابان بعد قصفها بالقنابل النووية الذرية في هيروشيما وناغازاكي، مما أدى إلى انتهاء الحرب العالمية الثانية. تم تحرير كوريا من الاحتلال الياباني، وما كان يمثل حلما طويل الأمد للشعب الكوري الذي عانى من القمع والتمييز الثقافي خلال فترة الاحتلال. مع انتهاء الاحتلال بدأ الشعب الكوري في التفكير في مستقبله السياسي والاجتماعي، ومع ذلك
كانت الفوضى تسود البلاد بسبب غياب حكومة مركزية فعالة، مما جعل الوضع أكثر تعقيدا. في الأيام الأخيرة من الحرب العالمية الثانية، اتفقت الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي على تقسيم كوريا إلى منطقتين نفوذ عند خط العرض 38. كان الهدف من هذا التقسيم هو منع الصراع بين الحلفاء وتسهيل عملية إدارة البلاد بعد الاستسلام الياباني. في 9 من أغسطس عام 1945 أعلن الاتحاد السوفيتي الحرب على اليابان، ودخلت القوات السوفيتية إلى شمال كوريا. تم إنشاء حكومة عسكرية سوفيتية في بيونغ يانغ. بعد أسابيع قليلة وصلت القوات الأمريكية إلى الجنوب، واحتلت العاصمة سول في سبتمبر من عام 1945. تم تشكيل حكومة عسكرية أمريكية في كوريا الجنوبية. مع مرور الوقت بدأت القوى العظمى في تشكيل حكومات موالية لأيديولوجياتها السياسية. أولا كوريا الشمالية. في 9 من سبتمبر عام 1948 تم إعلان تأسيس جمهورية كوريا الديمقراطية الشعبية بقيادة كيم إيل سونغ. كانت هذه الحكومة مدعومة من الاتحاد السوفيتي، وركزت على بناء النظام الشيوعي. أما في كوريا الجنوبية في 15 من أغسطس عام 1948 تم تأسيس جمهورية كوريا بقيادة سينغمان بري. كانت هذه الحكومة مدعومة من الولايات المتحدة، وركزت على بناء نظام ديمقراطي. بدأت التوترات بين الشمال والجنوب تتزايد بشكل كبير بعد تأسيس الحكومتين. كانت كل حكومة تدعي أن الحكومة الشرعية لكوريا بأكملها. شهدت الحدود بين الكوريتين اشتباكات متكررة ومناوشات عسكرية. أما عن الصراعات الداخلية، كانت هناك صراعات داخلية في كل من الدولتين، حيث كانت الحكومة الكورية تواجه احتجاجات شعبية ضد سياستها القمعية، بينما كانت كوريا الشمالية تعاني من تصاعد المقاومة ضد الحكم الشيوعي. بحلول عام 1950 كانت الأوضاع قد أصبحت أكثر توترا. كان كيم إيل سونغ يعتقد أن الوقت قد حان لتوحيد شبه الجزيرة بالقوة. حصل الجيش الكوري الشمالي على دعم كبير من الاتحاد السوفيتي والأسلحة الحديثة. اعتقد كيم أن الهجوم على الجنوب سيؤدي إلى انتفاضات داعمة للشيوعية في كوريا الجنوبية، وأن الولايات المتحدة لن تتدخل بشكل فعال. بدأ الهجوم قبل الفجر، حيث عبرت القوات الكورية الشمالية خط العرض 38 تحت غطاء من القصف المدفعي الكثيف. تمكنت القوات الكورية الشمالية من السيطرة على العديد من المدن الرئيسية بسرعة، بما في ذلك العاصمة سيول. في اليوم التالي من الهجوم عقد مجلس الأمن الدولي اجتماعا طارئا في 26 من يونيو من عام 1950. أصدر المجلس قراراً يطالب كوريا الشمالية بسحب قواتها إلى شمال خط العرض 38 ووقف الأعمال العدائية. كان هذا القرار خطوة غير مسبوقة في تاريخ الأمم المتحدة، حيث تم اتخاذه في ظل غياب الفيتو السوفيتي بسبب مقاطعة الاتحاد السوفيتي لمجلس الأمن احتجاجاً على عدم اعترافه بجمهورية الصين الشعبية. بعد الاستمرار الهجوم الكوري الشمالي واحتلاله لمناطق واسعة من الجنوب، قررت الأمم المتحدة اتخاذ إجراءات عسكرية في 28 من يونيو من عام 1950، حيث تم تشكيل قوات دولية بقيادة الولايات المتحدة لدعم كوريا الجنوبية، وتم تعيين الجنرال دوغلاس مارك آرثر قائدا لهذه القوات. خلال الأسابيع الأولى من الحرب تمكنت القوات الكورية الشمالية من السيطرة على معظم أراضي كوريا الجنوبية، بما في ذلك العاصمة سيول. بحلول 28 من يوليو كانت القوات الشمالية تتفوق عددا وعدة، واستفادت من عدم استعداد الجيش الكوري الجنوبي الذي كان يعاني من ضعف التنظيم والتدريب. في سبتمبر من عام 1950 نفذت القوات الدولية بقيادة الولايات المتحدة إنزالا بريا ناجحا في مدينة إنشلتون. هذا الهجوم المفاجئ أدى إلى استعادة سيول، ودفعت القوات الشمالية إلى التراجع نحو الشمال.
بحلول نهاية عام 1950 كانت القوات الدولية قد وصلت إلى الحدود مع الصين. في أواخر عام 1950 بدأت الصين في جمع قواتها على الحدود مع كوريا الشمالية. كانت هذه القوات مجهزة بشكل جيد، ولكنها كانت تفتقر إلى الأسلحة الثقيلة مقارنة بقوات الأمم. في 19 من أكتوبر عام 1950 عبرت القوات الصينية الحدود إلى كوريا الشمالية وبدأت الهجوم على القوات الدولية. تمكنت القوات الصينية من تحقيق نجاحات سريعة وأجبرت القوات الدولية على التراجع إلى الجنوب. شهدت المعارك بين القوات الصينية والأمريكية العديد من الاشتباكات العنيفة، واحدة من أبرز هذه المعارك كانت معركة تشورسين، حيث واجهت القوات الأمريكية ظروفا قاسية وتعرضت لخسائر فادحة. أدى التدخل الصيني إلى تغيير مجريات الحرب بشكل كبير بعد أن كانت القوات الدولية قد تقدمت نحو الشمال وسيطرت على أجزاء كبيرة من كوريا الشمالية، وأصبحت الآن مضطرة إلى التراجع بسبب الضغط العسكري الصيني. مع دخول عام 1951 كانت القوات الكورية الشمالية والصينية قد عززت صفوفها بشكل كبير. على الجانب الآخر كانت القوات الأمريكية وقوات الأمم المتحدة قد استعدت أيضا بشكل جيد. هذا التعزيز من الجانبين أدى إلى حالة من التوازن العسكري، حيث لم يكن بإمكان أي طرف تحقيق انتصار حاسم. اعتمد كل من الجيشين الشمالي والجنوبي على استراتيجيات دفاعية وهجومية متكررة، ولكنها لم تؤدي إلى نتائج ملموسة. كانت المعارك تتميز بالقتال الشرس، ولكن دون تحقيق أي تقدم كبير لأي من الطرفين. كان هناك أيضا استخدام مكثف للمدفعية والقصف الجوي، مما أدى إلى تدمير واسع النطاق ولكن دون تغيير جذري في خطوط الجبهة. تعتبر التضاريس الجبلية لشبه جزيرة كوريا عاملا مهما جدا في الجمود العسكري، فقد جعلت هذه التضاريس من الصعب على القوات المتقدمة تحقيق تقدم سريع أو السيطرة على مناطق جديدة، كما كانت الظروف الجوية قاسية تعيق العمليات العسكرية. مع استمرار الجمود العسكري بدأت مفاوضات السلام في يوليو من عام 1951، ومع ذلك استمرت هذه المفاوضات لعدة سنوات دون التوصل إلى اتفاق نهائي. كانت هناك خلافات حول العديد من القضايا مثل تبادل الأسرى وحدود المنطقة منزوعة السلاح. أدى الجمود العسكري إلى استمرار الخسائر البشرية والمادية على كل من الجانبين. قدر الخسائر البشرية خلال الحرب بأكثر من 3 ملايين شخص بين قتيل ومصاب ومفقود. كما دمرت البنية التحتية لكوريا الجنوبية بشكل كبير. انتهت الحرب الكورية رسميا في 27 من يوليو من عام 1953 بتوقيع اتفاقية هدنة، ولكن النزاع الحدودي بين كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية استمر حتى اليوم. بدأت مفاوضات الهدنة في يوليو من عام 1951 واستمرت لمدة عامين تقريبا. كانت هذه المفاوضات واحدة من أطول محادثات الهدنة في التاريخ، حيث واجهت صعوبات كبيرة بسبب الاختلافات العميقة بين الأطراف المتنازعة. كانت القوات الكورية الشمالية والصينية من جهة، وقوات الأمم المتحدة بقيادة الولايات المتحدة من جهة أخرى ترفضان التوصل إلى اتفاق نهائي. في 27 من يوليو من عام 1953 تم توقيع اتفاقية الهدنة بين كوريا الشمالية والصين من جهة والولايات المتحدة وقوات الأمم المتحدة من جهة أخرى. نصت الاتفاقية على وقف الأعمال العدائية وإنشاء منطقة منزوعة السلاح تفصل بين الكوريتين، ومع ذلك لم يتم التوصل إلى معاهدة سلام رسمية، مما يعني أن الطرفين لا يزالان في حالة حرب من الناحية الفنية. تم إنشاء المنطقة منزوعة السلاح التي تمتد على طول الحدود بين الكوريتين عند خط العرض 38. هذه المنطقة تعتبر واحدة من أكثر المناطق تحصينا في العالم، حيث تتواجد فيها قوات عسكرية كثيفة من كلا الجانبين. على الرغم من عدم حدوث أي اشتباكات كبيرة بعد انتهاء الحرب، إلا أن المناوشات والاشتباكات الحدودية لا تزال تحدث بين الحين والآخر. على مر السنين شهدت الحدود الكورية العديد من الحوادث العسكرية والتوترات السياسية. تشمل هذه الأحداث عمليات تسلل واعتداءات متبادلة، بالإضافة إلى تهديدات نووية من قبل كوريا الشمالية.